السلام عليكم الإخوان والأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم شعيب. إذا كنتم جداد على القناة كنتمنى أنكم تدعموني بالاشتراك وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد، وتخليوا لايك وكومنت في نهاية الفيديو. الفيديو ديال اليوم موجه للتلاميذ والطلبة المقبلين على امتحانات البكالوريا، خصوصا شعبة العلوم الرياضية والتجريبية بما فيها علوم الحياة والأرض والعلوم الفيزيائية. غنخدمو تمرين شامل ومفيد حول الأعداد العقدية بالشرح المفصل مع تذكير لأهم نقاط الدرس، واللي غادي نتعلمو فيه كيفية حل المعادلات في المجموعة السي، حساب المعيار والعمدة وتحديد الشكل المثلثي، تحديد الجذور النونية لعدد عقدي، مرافق عدد عقدي وخصائصه، حساب المسافة، حساب قياس الزوايا، تحديد الجذور النونية للوحدة، بالإضافة للمزيد من التقنيات. ولكن قبل ما نبداو التمرين ديالنا كنصحكم تقراو الأسئلة مزيان وتفكروا في الجواب قبل ما تشوفوا طريقة الحل. إذا بلا ما نطول عليكم أحبائي، نبداو التمرين ديالنا على بركة الله. في المستوى العقدي نعتبر نقطتين A ذات اللاحق E و B ذات اللاحق ناقص E، وتطبيق F المعرف بما يلي: F اللي كيربط كل نقطة M دو Z بالنقطة M' دو في دو Z، حيث في تطبيق المعرف بما يلي: في دو Z يساوي EZ زائد 1 على Z زائد E. إذن الأسئلة كالتالي: إذا المسألة ديالنا هي هذه. نمروا الآن لحل السؤال الأول. حل في سي المعادلة Z أس 3 مضروبة في دو Z أس 3 يساوي E. أعطي الحلول على الشكل المثلثي. في هذا النوع ديال الأسئلة أول حاجة كنديرو هي أننا كنحول المعادلة على شكل حدودية. غادي نعوضو في دو Z أس 3 بالقيمة ديالها E فوا Z أس 3 زائد 1 مقسومة على Z أس 3 زائد E. المعادلة ديالنا تكافئ، غنضربو الطرفين في Z أس 3 زائد E. كما كتعرفوا هي عدد غير حقيقي يحقق E أس 2 يساوي ناقص 1. إذن E Z أس 6 زائد Z أس 3 تساوي E Z أس 3 ناقص 1. كيتضح أنه عندنا معادلة من الدرجة السادسة، غادي نحاولوا نبسطوها، نضربوا الطرفين في ناقص E. إذا غنحصلوا على Z أس 6 ناقص E Z أس 3 تساوي Z أس 3 زائد E. إذا اعتبرنا Z أس 3 كمجهول ممكن نكتبوا المعادلة على شكل معادلة من الدرجة الثانية. إذا غادي نوضعوا Z كبيرة تساوي Z أس 3.
للتذكير، بالنسبة للمعادلة من الدرجة الثانية AZ أس 2 زائد BZ زائد C يساوي صفر، حيث A و B و C تنتمي إلى المجموعة C، فإن المميز ديال هذه المعادلة هو B أس 2 ناقص 4 AC. نرجعوا للحالة ديالنا. إذا المميز ديال هذه المعادلة هو B أس 2 اللي هي 1 زائد I الكل أس 2 ناقص 4 AC اللي هي 4 مضروبة في 1 مضروبة ناقص I. المتطابقة الهامة 1 زائد I أس 2 كتستعمل في غالب الأحيان لتحديد الجذر المربع ديال المميز في حالة ما كان دلتا عدد تخيلي صرف، لذلك لازم علينا نحفظها. إذا 1 زائد I أس 2 تساوي 2I. كذلك المتطابقة الهامة 1 ناقص I أس 2 كتستعمل في نفس الحالة إذا كان دلتا كيساوي عدد حقيقي سالب مضروبة في I. إذا هاد جوج المتطابقات الهامة لازم نعقلوا عليهم باش نستعملوهم لحساب المميز. إذا نرجعوا للتمرين ديالنا. دلتا تساوي 2I زائد 4I تساوي 6I. إذا غادي نحاولوا نكتبوا على شكل متطابقة عامة 3 مضروبة في 2I تساوي 3 مضروبة في 1 زائد I أس 2. بمجرد ما كنلقاو المميز كيبقى لنا الحلول ديال المعادلة. إذا الحل الأول هو ناقص B ناقص جذر دلتا على 2A. إذا Z1 إيكال 1 زائد I ناقص دلتا اللي هي ناقص جذر 3 مضروبة في 1 زائد I مقسومة على 2. الحل الثاني Z2 يساوي 1 زائد I زائد جذر 3 مضروبة في 1 زائد I على 2. نكتبوا الحلول على الشكل الجبري. Z1 يساوي 1 ناقص جذر 3 على 2 زائد I مضروبة في 1 ناقص جذر 3 على 2. بالنسبة ل Z2 يساوي 1 زائد جذر 3 على 2 زائد I مضروبة في 1 زائد جذر 3 على 2. من بعد ما لقينا حلول المعادلة ذات المجهول Z كبيرة اللي كيساوي Z أس 3، غيبقى لنا نحددوا القيمة ديال المجهول ديالنا المعادلة اللي هو Z صغيرة. باش نطبقوا الخاصية ديال الجذور النونية لعدد عقدي لازم علينا نحسبوا المعيار والعمدة وبالتالي تحديد الشكل المثلثي للحلول اللي لقيناهم. لكن قبل ذلك نديرو تذكير بسيط لهذه التعاريف. إذا كان عندنا Z يكتب على الشكل A زائد IB حيث A و B أعداد حقيقية، فإن المعيار ديال Z هو جذر A أس 2 زائد B أس 2. والعمدة ديال Z أو arg ديال Z هو ألفا بترديد 2P، حيث ألفا هو قياس الزاوية بين المتجهة E1 و OM، حيث M هي النقطة ذات اللاحق Z. يبقى لنا الشكل المثلثي اللي كنحتاجو في الكتابة ديالو للمعيار والعمدة. إذا Z يساوي المعيار ديال Z مضروبة في كوس ألفا زائد I سينوس ألفا، مع كوس ألفا يساوي A على معيار Z وسينوس ألفا يساوي B على المعيار Z. ونكتب بكل بساطة Z يساوي R ألفا. إذن في الحالة ديالنا المعيار ديال Z1 يساوي جذر 1 ناقص جذر 3 على 2 الكل أس 2 زائد 1 ناقص جذر 3 على 2 الكل أس 2 كيساوي جذر 2 مضروبة في 1 ناقص جذر 3 على 2. طبعا ما ننساوش القيمة المطلقة لأن الجذر دائما موجب. إذا يساوي جذر 6 ناقص جذر 2 على 2. بالنسبة للمعيار ديال Z2 بنفس الطريقة جذر 2 في القيمة المطلقة ديال 1 زائد جذر 3 على 2 اللي كيساوي جذر 2 زائد جذر 6 على 2. إذا باش نكتبو Z1 على الشكل المثلثي غادي نعملو بالمعيار ديال Z1. إذا Z1 يساوي المعيار ديال Z1 مضروبة في 1 ناقص جذر 3
على 2 الكل على المعيار ديال زد واحد زائد إي مضروبة في 1 ناقص جذر 3 على 2 الكل على المعيار ديال زد واحد. داخل القوس كنعوضوا المعيار ديال زد واحد بالقيمة ديالها وكنحاولوا ما أمكن نبسطوا الحساب. كما كتعرفوا جذر 2 على 2 كيساوي كوسينوس بي سور 4 كيساوي كذلك سينوس بي سور 4. وبما أن عندنا لو سيني موان في الجزء الحقيقي والجزء التخيلي فكنضيفو بي. إذن زد واحد يساوي جذر 6 ناقص جذر 2 على 2 مضروبة في إكسبونونسيال إي بي سور 4 بليس بي. إذن باستعمال الشكل المثلثي زد واحد يساوي جذر 6 ناقص جذر 2 على 2 5 بي على 4. وبنفس الطريقة غادي نحددو الشكل المثلثي ديال زد 2. نبداو بالمعيار. إذا المعيار ديال زد 2 يساوي جذر 1 زائد جذر 3 على 2 الكل أس 2 زائد 1 زائد جذر 3 على 2 الكل أس 2 يساوي جذر 2 مضروبة في القيمة المطلقة ديال 1 زائد جذر 3 على 2 كيساوي جذر 6 زائد جذر 2 الكل على 2. دائما في تحديد الشكل المثلثي كنعملو بالمعيار باش كيسهل علينا حساب العمدة. إذا الشكل المثلثي ديال زد 2 يساوي جذر 6 زائد جذر 2 على 2 بي سور 4. بما أننا وضعنا في بداية السؤال زد كبيرة يساوي زد صغيرة أس 3 فكنعوضو زد كبيرة بزد صغيرة أس 3 باش نحددو الجذور النونية وبالتالي باش نلقاو الحلول ديال المعادلة المطروحة في السؤال ديالنا. حنا لحد الآن حصلنا على الشكل المثلثي ديال زد 1 أس 3 و زد 2 أس 3 ولكن مطلوب منا هو تحديد القيم ديال زد 1 و زد 2. التقنية اللي غادي نديرو وهي أننا غنوضعو زد 1 يساوي إغ 1 تيتا 1 و زد 2 يساوي إغ 2 تيتا 2. إذا المعادلة ديالنا تكافئ زد 1 أس 3 يساوي إغ 1 تيتا 1 الكل أس 3 يساوي جذر 6 ناقص جذر 2 على 2 5 بي على 4 وزد 1 أس 3 تساوي إر 2 تيتا 2 الكل أس 3 تساوي جذر 6 زائد جذر 2 على 2 بي سور 4. للتذكير إذا كان زد يكتب على الشكل المثلثي إر ألفا فإن زد أس إن يكتب على الشكل المثلثي إر أس إن إن ألفا. تطبيق هذه الخاصية في المعادلة ديالنا غادي نلقاو إغ 1 أس 3 تيتا 1 يساوي جذر 6 ناقص جذر 2 على 2 5 بي على 4 و إغ 2 أس 3 تيتا 2 يساوي جذر 6 زائد جذر 2 على 2 بي على 4 يكافئ إغ 1 أس 3 يساوي جذر 6 ناقص جذر 2 على 2 و 3 تيتا 1 يساوي 5 بي على 4 زائد 2 ك1 بي و إر 2 أس 3 يساوي جذر 6 زائد جذر 2 على 2 و 3 تيتا 2 يساوي بي على 4 زائد 2 ك2 بي بحيث ك1 و ك2 كينتميو للمجموعة 0 1 2. للتوضيح أكثر وبصفة عامة
الجذور النونية لعدد عقدي A يساوي R ألفا، أي جذور المعادلة Z أس N يساوي A، حيث N عدد طبيعي غير منعدم، هي ZK يساوي الجذر النوني ديال R ألفا على N زائد 2 كابي، حيث K ينتمي إلى مجموعة 0 1 2 إلى N ناقص 1. نرجع للمعادلة ديالنا. R1 يساوي إذن جذر مكعب جذر 6 ناقص جذر 2 على 2، تيتا 1 يساوي 5 بي على 12 زائد 2 K1 بي على 3، و R2 يساوي جذر مكعب ديال جذر 6 زائد جذر 2 على 2، و تيتا 2 يساوي بي على 12 زائد 2 K2 بي على 3، حيث K1 و K2 ينتميان إلى المجموعة 0 1 2. وأخيرا مجموعة حلول المعادلة Z أس 3 في Z أس 3 يساوي E، هي المجموعة جذر مكعب ديال جذر 6 ناقص جذر 2 على 2 مضروبة في إكسبوننسيال E 5 بي sur 12 بلس 2K1 بي sur 3، حيث K1 ينتمي إلى المجموعة 0 1 2، و جذر مكعب جذر 6 زائد جذر 2 على 2 مضروبة في إكسبوننسيال I بي sur 12 بلس 2K2 بي sur 3، حيث K2 ينتمي إلى المجموعة 0 1 2. نمر الآن للسؤال الثاني. نضع Z يساوي إكسبوننسيال إي تيتا، حيث تيتا ينتمي إلى المجال المفتوح ناقص بي sur 2 بي sur 2. حدد الشكل المثلثي لفي دو زد. بمعنى آخر مطلوب تحديد المعيار والعمدة ديال في دو زد. عندنا في دو زد يساوي إي زد زائد 1 على زد زائد إي. بما أن زد يساوي إكسبوننسيال إي تيتا، إذا نعوض زد بإكسبوننسيال إي تيتا. نحاول نكتب الأعداد كلها على الشكل المثلثي. لكتابة العدد إي على الشكل المثلثي، إي تساوي 0 زائد 1 مضروبة في إي. نعلم أن كوس بي sur 2 يساوي 0 و سين بي sur 2 يساوي 1، إذا إي يساوي إكسبوننسيال إي بي sur 2. غنحصلوا على المتساوية التالية. طبعا 1 يساوي إكسبوننسيال إي 0. كاينه واحد التقنية ضرورية لازم نستعملوها باش نحددو الشكل المثلثي ديال هاد المتساوية، وهي إكسبوننسيال إي تيتا 1 زائد إكسبوننسيال إي تيتا 2 تساوي، غنعملو بإكسبوننسيال إي تيتا 1 زائد تيتا 2 على 2، فكنلقاو أو إي تيتا 1 ناقص تيتا 2 على 2 زائد أو ناقص إي تيتا 1 ناقص تيتا 2 على 2. وكما كنعرفوا هذا المجموع كيساوي 2 كوسينوس الزاوية. إذن 2 كوسينوس تيتا 1 ناقص تيتا 2 على 2. هذه العلاقة ضرورية كنستعملوها باش نلقاو الشكل المثلثي لعدد عقدي. إذن باستعمال هذه المتساوية غنلقاو بأن في دو زد تساوي 2 كوسينوس تيتا sur 2 plus pi sur 4 exponentielle E I θ sur 2 plus pi sur 4 sur 2 cosinus θ sur 2 moins pi sur 4 exponentielle I θ sur 2 plus pi sur 4. من بعد الاختزال كنلقاو بأن في دو زد يساوي cosinus θ sur 2 plus pi sur 4 sur θ sur 2 moins pi sur 4. ممكن نحول الكوسينوس اللي في المقام من كوس إلى سين بإضافة بي sur 2. إذا في دو زد يساوي كوسينوس θ sur 2 plus pi sur 4 sur
سينوس تيتا سور 2 بلس بي سور 4 اللي كتساوي كوتونجونت تيتا سور 2 بلس بي سور 4. كنلاحظوا بأن العدد المحصل هو موجب، إذا المعيار ديال في دو زد يساوي كوتونجونت تيتا سور 2 بلس بي سور 4، والعمدة ديال في دو زد في هذه الحالة يوافق 0 بترديد دو بي. نواصل التمرين ديالنا، نمشيو للسؤال الثالث. بين أنه إذا كانت M نقطة من محور الأفاصيل فإن M' تنتمي إلى دائرة يجب تحديد مركزها وشعاعها. باش نجاوب على هذا السؤال غادي نعتبروا Z' لاحق النقطة M'. إذا Z' يساوي EZ زائد 1 على Z زائد E. غادي نكتبو Z بدلالة Z' باش نقدروا نستعملوا الفرضية ديال السؤال ديالنا، ألا وهي كون M نقطة من محور الأفاصيل. إذا غادي نشرو الطرف، إذن Z يساوي 1 ناقص EZ' على Z' ناقص E. دابا نستعمل الفرضية ديال السؤال ديالنا. M اللي عندها اللاحق ديالها Z نقطة من محور الأفاصيل، إذا Z ينتمي إلى R. وهنا غنذكروا بالخصائص ديال المرافق فاش كيكون Z ينتمي إلى R. إذا Z ينتمي إلى R يكافي أن الجزء التخيلي ديال Z يساوي 0، أي أن مرافق Z يساوي Z. نفس الشيء بالنسبة للحالة ديال Z ينتمي إلى ER، يعني أن Z عدد تخيلي صرف، يكافي أن مرافق Z يساوي ناقص Z. طبعا Z زائد Z بار يساوي 2 مضروبة في الجزء الحقيقي ديال Z، و Z ناقص Z بار يساوي 2 مضروبة في الجزء التخيلي ديال Z مضروبة في E. نرجعو للسؤال ديالنا. مادام Z ينتمي إلى R إذن Z بار يساوي Z. نعوض Z بالقيمة اللي لقيناها بدلالة Z'. نحاول نرد المتساوية على صيغة مبسطة. جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. نشر التعبيرين. نختزل الأعداد المتكررة في كل طرف. كما كتعرفوا Z' مضروبة في Z' بار يساوي المعيار ديال Z' أس 2. وفي الأخير نضع Z' يساوي X زائد EY. إذن المتساوية تكافئ أن X أس 2 زائد Y أس 2 يساوي 1،
وبالتالي فإن ام بريم تنتمي إلى الدائرة التي مركزها الأصل أي صفر صفر وشعاعها واحد. بمعنى آخر أن ام بريم تنتمي إلى الدائرة المثلثية. نمر الآن السؤال الرابع. بين أن في دو زد يساوي إي مضروبة في زد ناقص إي مقسومة على زد زائد إي. يكفي أننا نعمل البسط بإي. إذا نلقاو في دو زد يساوي إي مضروبة في زد ناقص إي مضروبة في إي مقسومة على زد زائد إي، وبالتالي نحصل على النتيجة. السؤال الموالي يستنتج أن AM على BM يساوي OM بريم و E1 OM بريم توافق MB MA زائد B sur 2 بترديد 2B. باش نلقاو هاد جوج النتائج نلاحظوا أن ام بريم هي النقطة اللي اللاحق ديالها في دو زد. إذا باستعمال المعيار غنقدروا نلقاو المسافة او ام بريم والزاوية او او ام بريم. كنعرفوا بأن أصل المعلم او اللاحق ديالو صفر، إذا نقدروا نكتبوا المعيار ديال في دو زد كيساوي المعيار ديال في دو زد ناقص زد او. وندخلوا العمدة على طرفين متساوية. إذا كنحصلوا على المسافة أو ام بريم تساوي المعيار ديال زد ناقص زد أ مقسومة على المعيار ديال زد ناقص زد بي، كون زد أ يساوي إي و زد بي يساوي ناقص إي. نبغيو نذكروا بأن إلا كانت أ ذات اللاحق زد أ و بي ذات اللاحق زد بي فإن المسافة أ بي تساوي المعيار ديال زد بي ناقص زد أ. وبالنسبة للعمدة فمن الخاصيات ديالو تحويل جداء إلى مجموع. إذا أرك أ مضروبة في بي توافق أرك أ زائد أرك بي بترديد 2 بي، و أرك خارج أ على بي توافق أرك أ ناقص أرك بي بترديد 2 بي. إذا بتطبيق علاقة عمدة جداء عددين حقيقيين في الحالة ديالنا نلقاو بلي الأرك ديال في دو زد يساوي أرك ديال إي زائد أرك ديال زد ناقص إي مقسومة على زد زائد إي بترديد 2 بي. ومنه فإن أو ام بريم تساوي AM على BM. وبالنسبة لحساب قياس الزوايا نبغيو نذكر كذلك أنه إذا كانت A نقطة ذات اللاحق زد A و B نقطة ذات اللاحق زد B مختلفتين فإن المعيار ديال زد B ناقص زد A يوافق القياس الزاوية E1 AB بترديد 2B. وبالنسبة للخارج طرح عددين عقديين فإن المعيار ديال زد سي ناقص زد أ مقسوم على زد بي ناقص زد أ يوافق أ بي أ سي بترديد 2 بي. في الحالة ديالنا قياس الزاوية E1 أو ام بريم يوافق بي sur 2 بلس ام بي ام ا بترديد 2 بي. نمر للسؤال 4 سي. حدد صورة الدائرة سي التي أحد أقطارها أ بي بالتطبيق اف.
مادام الدائرة ديالنا راح أختارها AB، فإن كل نقطة تنتمي إلى الدائرة تكون مثلث قائم الزاوية في M. بمعنى آخر أن M تنتمي إلى الدائرة C تكافئ أن M تنتمي إلى AB، أو الزاوية MAMB توافق B sur 2 بترديد B. إذن صورة C هو المحور الحقيقي محروم من الأصل المعلم. نمر للسؤال 5A. بين أن في دو Z ناقص I يساوي 2 على Z زائد I لكل Z من C ناقص I. ونعود في دو زد بالقيمة ديالها. نوحد المقامات.
إذا حصلنا على النتيجة المطلوبة. نمرر السؤال الموالي. حدد صورة الدائرة C' التي مركزها B وشعاعها 1 بF. C' دائرة مركزها B وشعاعها 1 بF، يعني أن كل نقطة M تحقق MB يساوي 1. نكتب MB على شكل معيار، إذن معيار زد B ناقص Z يساوي 1. باستعمال السؤال السابق فإن المعيار ديال Z' ناقص E يساوي 2 على المعيار ديال Z زائد E، يكافئ المعيار ديال Z' ناقص E يساوي 2. إذا نحاول نكتب الكتابة على شكل مسافة، إذا AM' يساوي 2. إذا صورة C' هي الدائرة التي مركزها A وشعاعها 2 بF. نمرر السؤال الموالي. حدد المجموعة التالية E يساوي M de Z بحيث argument ديال phi de Z يوافق π sur 4 بترديد de phi. باش نجاوب على السؤال ناخذ نقطة M، إذا M تنتمي إلى E يكافئ أن argument ديال phi de Z يوافق π sur 4 بترديد de π. بما أن العمدة تساوي π sur 4 فكوسينوس π sur 4 يساوي جذر 2 على 2 وسينوس π sur 4 يساوي جذر 2 على 2، يعني كاين تساوي بين الجزء الحقيقي والجزء التخيلي ديال phi de Z، والجزء التخيلي أو الجزء الحقيقي موجب قطعا. إذا في هذه الحالة غنكتبو phi de Z على الشكل الجبري، لذلك نضع Z يساوي x زائد phi y باش نقدروا نستعملوا التساوي ديال الجزء التخيلي والجزء الحقيقي ديال phi de Z. إذا الشكل الجبري ديال phi de Z اللي كنحصلو عليه هو 2x زائد E مضروبة في x أس 2 زائد y أس 2 ناقص 1 على x أس 2 زائد y زائد 1 الكل أس 2. إذا M de Z ينتمي إلى E يكافئ أن 2x يساوي x أس 2 زائد y أس 2 ناقص 1 و 2x أكبر قطعا من 0. كيتضح من خلال التعبير أنه عندنا دائرة، إذن الدائرة يكون المركز ديالها 1 0 والشعاع ديالها جذر 2، وبالتقاطع طبيعة الحال مع المحور x أكبر قطعا من 0. للتوضيح أكثر نديرو التبديل الهندسي ديال الشكل ديالنا ديال المجموعة اللي لقيناها.
ونمر للسؤال السادس. نعتبر الحدودية P دو Z المعرفة بما يلي: لكل Z ينتمي إلى C P دو Z يساوي EZ زائد 1 الكل أس N ناقص Z زائد E الكل أس N، حيث N عنصر من N نجمة. إذا السؤال A: حدد درجة P دو Z تبعا لقيم N. درجة P دو Z هي N في حالة N يخالف 0 بترديد 4. باش نفهمو أكثر كاينة تقنية ضرورية على العدد E، وهي قيم E أس N بترديد 4. من بعد ما توضحت الفكرة نرجعو للسؤال ديالنا. نمر للسؤال الموالي. نفترض أن N لا يقبل القسم على 4. ألف: حدد AN معامل الحدية من الدرجة N. بما أن N لا يقبل القسم على 4، إذا N يخالف 0 بترديد 4. باش نلقاو AN المعامل ديال الحدية من الدرجة N، غنحاولو نكتبو الحدودية ديالنا P دو Z على الشكل كيتضح إذن أن معامل الحدية AN هو E أس N ناقص 1. ونمر الآن للسؤال الأخير. باء: بين أن جداء ديال K يساوي 0 إلى N ناقص 1 ديال كوتونجونت K بي سور N بلس بي سور 4 يساوي ناقص 1 الكل أس N زائد 1. باش نجاوبو على هذا السؤال لازم نستعينو بالجذور النونية ديال الحدودية P دو Z. نعلم أن P دو Z ممكن نكتبوها على شكل جداء كتكون من حلول المعادلة P دو Z يساوي 0. إذا P دو Z نكتبو على شكل AN مضروبة في البرودوي K إيكال 0 جوسكا N ناقص 1 دو Z موان ZK. نحلو المعادلة ديالنا باستعمال الجذور النونية للوحدة. إلا هبطنا Z زائد E الكل أس N للمقام، كنلاحظو أننا كنحصلو على في دو Z. نذكروا بالجذور النونية للوحدة أي الجذور النونية للعدد 1.
إذا المعادلة ديالنا تكافئ ار تيتا الكل أس ان يساوي 1 0 تكافئ ار أس ان ان تيتا يساوي 1 0 تكافئ بمجرد ما لقينا حلول المعادلة غادي نعوضو في دو زد بالقيمة ديالها. كذلك باش نستعملوا الشكل المثلثي لازم نعرفوا العلاقة التالية. إذا نختزلو دو إي نختزلو بإكسبوننسيال إي بي سور 4 بلس ك بي سور إن. إذا غنحصلو زد ك تساوي سينوس بي سور 4 زائد ك بي سور إن مقسومة على سينوس بي سور 4 موان ك بي سور إن، واللي يمكننا نكتبوها على شكل سينوس بي سور 2 موان ك بي سور إن بلس بي سور 4 باش نقدروا نحولوها إلى كوسينوس، وبالتالي غادي نلقاو زد ك كتساوي
tangente k pi sur n plus pi sur 4. بما أن P de Z تكتب على الشكل AN produit de K égale à 0 jusqu'à N moins 1 de Z moins ZK، فإن ممكن ناخد القيمة ديال Z يساوي صفر. إذا P ديال صفر تساوي AN produit de K égale à 0 jusqu'à N moins 1 ديال ناقص ZK. والرجوع للحدودية الأصلية ديالنا اللي كاينة في المعطيات، فإن P دو Z نعوض Z بصفر. إذا إي في صفر هي صفر، واحد أس إن ناقص صفر زائد إي أس إن، إذن هي واحد ناقص إي أس إن. بالمطابقة مع النتيجة الأولى والنتيجة الثانية نلقاو بلي واحد ناقص إي أس إن يساوي إي أس إن ناقص واحد مضروبة في البرودوي دو K إيكال 0 جوسكا N موان 1 دو ZK، بلا ما نساو بطبيعة الحال موان 1 على بيسونس N. نختازلو ب إي أس إن ناقص واحد، غنلقاو ناقص واحد يساوي جداء ك يساوي صفر إلى N ناقص واحد طونجونت ك بي سور N بلس بي سور 4 الكل مضروبة في ناقص واحد أس N. كنعرفو طبعا بأن الدالة طونجونت هي المقلوب ديال الدالة كوطونجونت. إذن طونجونت ك بي سور N بلس بي سور 4 هي واحد على كوطونجونت ك بي سور N بلس بي سور 4. طبعا الجداء كيهبط حتى هو لتحت. وبالتالي كنحصلوا على النتيجة ديال السؤال ديالنا. إلا استفدتوا من التمرين ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم، والتوفيق والنجاح للجميع، ونتلاقاو في فيديو قادم إن شاء الله.